خمس ويل قدامي دمو ميد أخذ خنيد بحالني شندح من دح بلا خير عدا حرام تمسنا ببوسك هم أوتوب شندح دح من قدام هم بأيت دخل شفرة هم كلاشنا أي لملك مع قرس بلم أين حوا أمريكا تالية ددو إتاخوني حقوقه حد ساعات حلا بكفا قعد أبله مراخ تحسع ولا لدب عليه مراخ تدرى رقار مري أنا يا أبغى فقرني أنا كلا يكل نتعر صوته قنفل الله አንዳንድ ሰዎች ልክ እንደማስነጠስ ናቸው ከህይወትሽ ልቅ ብለው ሲወጡልሽ ተመስገን ማለትን እንዳትረሽ